خبر استدعاء ياسر ابراهيم للمنتخب خلانا نحس ان المنتخب ده هيعمل حاجه، ابو معنى صح ربنا كاتب لنا البطوله ديت. ما هو مش معقول هنروح نلعب في افريقيا في كوت ديفوار بقايمه فيها شويه تشوهات وشويه عيوب خلقيه وهناخد البطوله. يعني عندك مثلا مركز حراسه المرمى، الراجل مستدعي محمد صبحي قعد احتياطي من يوم ما الاهلي لبس الزمالك 3، وجمهور الزمالك ما استحملش محمد صبحي وقال لك بس قضى اخف من قضى رجع عواد، وعواد سلك معاهم. والزمالك يعني ما استحملوش محمد صبحي، مع ان الزمالك معروف بجبروته في ان هو يستحمل حاجات زي كده يعني. لكن من ساعه ما كانوا الثلاثه من الاهلي او اتلبوا الثلاثه ما استحملوش محمد صبحي، ففيتوريا قال لك بس نجيب محمد صبحي يغلط مصر كلها. فمش بس كده، ده الراجل كمل علينا وقام واخد خط خلفي بتاع بيراميدز كله، او خد الطموح كله بتاع بيراميدز. بالمناسبه انت اصلا بتبص لبيراميدز. بيراميدز لعب في الدوري 8 مباريات شال له 9 اهداف، لعب في دوري ابطال افريقيا 4 مباريات شال له 3 اهداف، وخسر مباراتين وتعادل مباراه. فبيراميدز ان كان عنده طموح، فانت الطموح ده عندهم هم هناك، عندهم هناك في النادي. لكن عند مصر ما فيش الكلام ده. بعدين انت علي جبر اخترته على اي اساس؟ علي جبر من ساعه جون اوفونا وهو بيكسكس لورا، فانت عايزه يطلع، عايز وحش يقابل المدافعين اللي هتقابلهم في افريقيا، او بمعنى اصح عايز مقاتل في الملعب. فانت مختار علي جبر على اساس ايه؟ او على اساس اي منطق؟ فاستدعاء ياسر ابراهيم دي من ربنا كاتب لنا حاجه في البطوله. ربنا ان شاء الله رايد لنا ان احنا نكسب البطوله ديت، فما كناش هنروح بالمنظر ده. او بمعنى اصح يعني لو ما خدناش البطوله هنقدم بطوله كويسه باذن الله. فياسر حسين الشحات جاهز برضه لو في اي اصابه ولا حاجه، عشان يبقى رايحين نيتنا حلوه وربنا يكتب لنا بقى التوفيق في النهايه. مش بس خبر استدعاء ياسر ابراهيم كان خبر عادي او خبر مفرح. انت عندك ممدوح عيد، الراجل طلع بعد اصابه احمد نبيل كوكا، قال لك بس احنا اكتر نادي يعني موجود في القايمه، واحنا اكتر نادي بيدعم المنتخب. يا اخي ده خد خازوق يعني كبير، الراجل ما استحملوش، بعدها اتصاب على طول اسامه جلال وتم استدعاء ياسر ابراهيم. فبيراميدز يعني حابين ان هم يتفوقوا على الاهلي في اي حاجه، حتى لو خيبه، المهم هو بقى متفوق على الاهلي. لكن ده بعينهم ان شاء الله. وخسارتهم السوبر وان هو اساسا ما يلعبش مباراه نهائيه وخسارتهم قدام فيوتشر كانت صدمه بالنسبه لهم، لكن ربنا يهديهم باذن الله. لسه الدوري طويل، لسه ايامها هنديهم خوازيق كتير جدا. فنتمنى ان شاء الله ان هم بس يكملوا معانا ويستحملوا. لسه عندك الدوري وعندك الكاس وعندك السوبر الجديد السنه الجايه ان عشنا باذن الله. فنتمنى باذن الله ان هم بس يكملوا في بطوله افريقيا ويقابلونا في النهائي زي الزمالك كده. فنتمنى لمنتخبنا التوفيق في البطوله. نتمنى عمو فيتوريا ما يتفزلكش كتير، نتمنى عمو فيتوريا يلحق نفسه في مركز حراسه المرمى، وربنا يلطف بينا بقى في البطوله. ونتمنى ان شاء الله الناس تدعي كتير عشان ناخد البطوله. ما احنا مش هناخدها الا بالدعاء. فيتوريا من بدايتها حاجه يعني اصطباحها حلوه يعني.